يوم يقوم الروح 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 والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يا رب بارك الله فيك، انت متفسر يا شيخ، رحمنا يا رب. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له جاع يكسوه جمالا بصوت ملؤه سحر وأشجان، بأرض تلاوة وبأرض حفظ بنيت لنا اليوم بنيان. بارك الله فيك. أحسن. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا